الفيول بامب حقت اللومينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من سلسلة LS1. اليوم نشتغل على الفيول بامب حقت اللومينا، لأنه إحنا لما جينا نشغل السيارة ما رضت تشتغل إلا لما صبينا لها بترول في الانتيك، فهذا معناه إنه ما في بترول جاي من الفيول بامب. لما شيكنا عليها لقينا انه الضغط في الفيول بامب ضعيف، فحنطلع الفيول بامب حقت اللومينا ونشوف وضعها كيف ان شاء الله. طبعا اللومينا والكابرس الفيول بامب موجودة وين؟ موجودة في التانك تبع البترول، فلازم ننزل تانك البترول لان هي طبعا من فوق، وبعد ما ننزل التانك نفك البامب. طيب شباب، فكينا تانك البترول والحين حنطلع الفيول بامب ونشوف ايش وضعها. دق بحديد عشان ما يحصل معانا شرارة. شباب الهوز مفكوك، يعني البترول كان بيرجع بدون ما، عشان كذا ما كان بيكون في ضغط، البترول بيرجع على طول. طيب شباب، ايوه ولفنا بامب ان شاء الله تشتغل. يعني ما جمعت تجميع بامب حقت سيلفرادو، اضطريت اقطع هنا شوي. طبعا هذا مش صح، لكن ما في حل ثاني حاليا الا بعدين لما نشتري واحدة كاملة. خلينا الحين نشغل السيارة وبعدين نشوف كيف ممكن نرتب الموضوع هذا. فهيا بنا. طيب الحين حنجرب بعد ما ركبنا الفيول بامب. الحمد لله السيارة اشتغلت، كله تمام. طبعا البامب فعلا كانت تعبانة، الحمد لله السيارة ريسها كويس. السيارة ريسها مظبوط الحمد لله، جيب بترول ما شاء الله، ناعمة جدا. الحمد لله، شوفوا كيف الريس صافي، شغالة تمام الحمد لله. اوكي الحين شغلنا الماكينة وكل شيء تمام، بس في مشكلة ظهرت، في تسريب مية. التسريب جاي من البيزات اللي هي ورا الماكينة. خليني اوريكم على ماكينة الديسكفري القديمة عشان تعرفوا ايش التسريب جاي من وين. شوفوا شباب، هاي بيسموها البيزات عندنا هنا. ففي المشكلة في واحدة من دول خربانة، بتهرب مية، والمشكلة انها في الهيد
اليمين اللي بين البودي حق السيارة والهيد، فتغييرها جدا جدا صعب وهي في مكانها. فاحتمال انزل الماكينة والله اعلم واغير البيزات هذه. حشوف اذا في طريقة اغيرها في مكانها ولا لا، والا حضطر انزل الماكينة واغير البيزات واضبط الامور كلها مرة واحدة. عموما انا مش مستعجل بالنسبة لللومينا، اللي يهمني الان ان الماكينة اشتغلت تمام. وبعد كده ببتدي اشيك على الباقي الاشياء واحد واحد. حشوف اذا في حد منكم واجهته هاي المشكلة وحلها بدون ما ينزل الماكينة او يفك الهيد يخبرني، يعني ما هي الطريقة في اللومينا، انه ما في مكان صراحة. الحمد لله صلحنا الفيول بمب وطمنا على ان البخاخات شغالة تمام وان الماكينة شغالة تمام وان صوتها صافي. وظهرت لنا مشكلة التسريب تبع المية، بس حاليا انا مهتم بالكابرس اكثر. انا حاشتغل عليها ان شاء الله، ارخصها اول شيء وبعدين نبتدي شوي نبرمجها ونعدل عليها باذن الله. وفي نفس الوقت من حين لحين حنشتغل على اللومينا لان نشوف ايش حنسوي فيها. انا ما زلت بدرس موضوع التسجيل. الحين ححل مشكلة تسريب المية وبعدين نشوف الجير ايش وضعه، لان الشفط مفصول، فحركب عمود الشفط بعدين واشوف اذا الجير بيعشق معي اوكي ولا لا. واهم شيء الحين المحرك، احتمال افك الهدات واركب قزقزات جديدة، بس صراحة انا بخاف افك الهدات حقت المكاين الالومنيوم هذه، لانه موضوع المسامير في الديسكفري صراحة بهدلني. فما ادري هل المشكلة قائمة في LS1 بالنسبة للموضوع المسامير والسن حق المسامير. على اي حال مع بعض ان شاء الله بنفكر. اكتبوا لي في الكومنت ايش رايكم بالنسبة للبيزات هذه، كيف اذا في حد واجهته المشكلة كيف بدلها، وخلينا نتباحث مع بعض في مصير اللومينا ان شاء الله. اتمنى الحلقة تكون عجبتكم ونشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله.